او كانسر العلاقات بتاع العصر ده، وهو الانرجي فامباير، مصاص الطاقه. ده شخص وظيفته انه يسود كل حاجه في وشك، اي حاجه هتعملها يتريق عليها ويسخر منها ويقلل منها. لو قررت تلعب مزيكا مثلا تلاقيه يقول لك يا عم انت فاضي للكلام ده، بتدفع فلوس في آلة وتضيع وقتك. يعني انت عايز تطلع ايه في الاخر؟ يعني عايز تلف في الافراح وتبقى آلاتي ويقول نكت سخيفه، حرفيا دم امه واقف، ما حدش بيضحك على الافيهات بتاعته غيره هو. مثلا لو انت مثلا قررتي تبداي شغل اونلاين، اي كوميرس، وتعملي جروب وتعملي بيج وتبداي تعملي براندنج وتبداي تشتغلي وتجيبي بضاعه وتبيعيها والكلام ده، هتقعد بقى تمسكك ايه اللي انت عاملاه ده انت فاكره ان ده بيزنس؟ الجروب اللي انت عاملاه عليه 500 واحده ده وعماله تشيري وتقول لنا شيروا، هو ده البيزنس يا بنتي؟ انا خايفه عليكي، خايفه تخسري فلوسك. انا جربت الموضوع ده، اقول لك انا اعرف ناس كتير خسرت فلوسها. هي كل شغلتها انها تحبط الناس. ده الانرجي فامباير، شخص بتقعد معاه بيسحب كل طاقتك. والموضوع ده بقى بيتكرر في كل حاجه. هو شخص باختصار تشاؤمي طول الوقت، زي الديك بيصيح من غير ما يوقف، شكاوي وصياح، كرهك في كل حاجه حواليك، بيشتكي من اهله والظروف والدراسه والحظ، بيشتكي من كل حاجه حرفيا، لدرجه ان احيانا بجد زي ما بقول لكم انا كنت بتمنى ان ما يكونش عندي ودن عشان ما اسمعش الصياح الناس دي. حتى يمكن دلوقتي وانت بتسمعني جه في بالك حد معين في دماغك، ولو حصل كده فدي مش صدفه، انت لازم تقطع علاقتك بيه، يعني توقف الفيديو تروح تقطع علاقتك بيه وترجع تاني.